أنا اللي غلبت 7 اللوسات وخرجتهم من الدار من مورا 7 سنين وهما غاديين جايين عليا. نبداو قصتنا اليوم. قبل ما نبداو معكم إيمان من قناة قصص بلا فيلتر. نتمنى تكونوا بخير. شكرا لأي واحد كيخلي لي تعليق زوين بحالو. شكرا لكم كاملين، كنحماق عليكم. ونبداو بسم الله. معكم مريم. تزاديت وكبرت في البلاد في العروبية بالضبط. أنا ما كملتش القراية ديالي بحال خوتي، راكم عارفين تما كتكون شوية القراية صعيبة. ما عليناش، خرجت كنتعلم الشقة والتاويل في الدار، راكم عارفين داكشي ديال السرحة. كنطيب في الدار، مهم كنتعلم شوية وصافي. تما الوالدة ديالي غادي تقرر انها تصيفطني عند واحد خالتي، صيفطاتني عندها للمدينة ومشيت وبديت كنتعلم الحلوى، كنتعلم داكشي ديال التاويل، نقاد الطبيله. مهم دخلت تما لواحد النادي كنتعلم هادشي وبديت كنتعلم الحمد لله حتى كنت تعلمت داكشي ديال الطياب كامل. وبديت خدامه وخدمت واحد الريستورا، بديت خدامه الحمد لله، ربي سهل عليا. وليت مره نشري حويجه، نشري هادي حتى النهار اللي غادي يعيط لي الوالد وغيقول لي طلعي للبلاد، راه شي ناس بغاو يخطبوك. ديك الساعه انا ما كنتش كنفكر في الزواج، قلت لي لا الوالد انا ما بغاش نتزوج، قال لي غير طلعي شوفيهم ويكون خير. داكشي اللي كان. تشاورت مع خالتي ومشيت، رجعت للبلاد، مشيت ديت الحلوى، ديت داكشي اللي قسم الله. ايوا وصلت حتى كنتفاجئ ان هادوك الناس تا هما ساكنين تما في العروبيه، وانا ما كنتش باغا نسكن في العروبيه. انا كنت باغا نتزوج بالراجل اللي غيخليني نخدم ونمشي ونكمل ونطور من راسي. ما كنتش باغا نسكن في البلاد. ولكن الوالد ديالي بحكم ان هذا السيد هذا كان مسلف من عنده الفلوس، يعني الوالد ديالي انا مسلف من عند هذا الراجل تقريبا واحد المبلغ ديال 3 المليون، بحكم انه كان مصيفط واحد خويا للخارج وكان شاري ليه واحد الكونطرا ومسلف من عندهم الفلوس. يعني ما قدرش يقول لهم لا، وهما جاو على وديتي انا. وتما كان طلع لي الدم. قلت لي كيفاش انا دابا خويا يمشي لبرا وبسبه ديالو وبسبب انك انت مسلف ما عنده الفلوس خاصني انا نصبر ونتزوج؟ انا ما بغاش نتزوج في البلاد. قال لي يا بنيتي وعافاك وصبري وهذا، والسيد راه خدام في المدينه وتبارك الله ما شاء الله، وغي صبري عام ولا جوج ويديك معاه. فاش قال لي ديك الهضره بحال بردت واحد شويه صافي، وحزت اموري الله، ما عندي ما ندير وبقيت تمايا صافي. وديك الخدمه كنت عيطت للشاف وقلت لي غير اسمح لي راه ما نقدرش نكمل. ويقول لي ودوزي خدي داكشي اللي بقى عليك. قلت لي غادي دوز خالتي وتاخذ من عندك اللي باقي. وداكشي اللي كان. خالتي فاش كانت هبطات تمايا للمدينه جابت هذاك الفلوس، وفاش كانت غادي ترجع على ود الخطبه ديالي جابتهم ليا. كانت باقا شي حاجه قليله، كانت باقا تقريبا شي 850 درهم، 19,000 ريال صافي. وبديت كنقاد الحمد لله. انا كنت شاريه حويجات تما، الناس غادي يجيو غادي يعطيني الصداق، ما نكذبش. جابوا لي الدهاز، جابوا لي داكشي زوين، داكشي ديال المدينه ماشي ديال البلاد. وعجبني الحال، يعني السيد كبر بيا، كان جاب لي واحد السنيسله هكا والخاتم ديال الزواج. وتما الاغلبيه ما كيشراوش لهم كاع الذهب الا كانت البنت تزوجات بشي واحد لاباس عليه ولا في الخارج تما فين كيبرعها صافي. حتى النهار اللي درنا واحد العرس ومشيت معاه للدار. فاش مشيت للدار شنو كنلقى الكبير اكثر من الصغير، والصغير بزاف. عرفتي شحال ديال الناس؟ ما يمكنش. الشيخ والعدوزه و7 ديال الويسات و3 ديال الواس، وحتى شي واحد ما مزوج. على الاقل بعدا هادوك الواس ما كانوش ساكنين معنا تما، وكانوا خدامين شي في برا المغرب شي في المدينه. المهم بعدا ما كانوش معنا في ديك الدار. ولكن الويسات راه كانوا كاملين ب7 وحتى شي وحده ما مزوجه. ولكم ان تتخيلوا. وكان البيت ديالي انا قريب للبيت ديال اللوسه، واحد اللوسه فيهم. ما عليناش. ايوا بديت معاهم. واش غنقول لكم؟ اللي طيبته ما يقد، اللي درته ما يصلاح. اي حاجه وجدتها. الخبز مالو مدقس، التصبين مالو مطبع، وانا ما كنخليش التصبين مطبع، انا كنرقدو بالليل عاد كنصبنو في الصباح. الغداء مالك درتيه مسوس، نديرو مالح لا باغا تقتلي لي امي باغا تقتلي لي با،
هادو اللوسات هما اللي داوين. العجوزة كانت باترونة، اي حاجه قالوها لها بناتها كتقول لهم سمعا وطاعه. حتى النهار اللي غادي يجي الراجل غادي ندوي معاه. وبالمناسبه راجلي انا كان كيمشي وكيجي للمدينه، كان كيجي عندي بعض المرات كيجي برك 3 ايام وكيمشي، بعض المرات كيبرك نهار على حساب الخدمه. وهو كان مشارك هو واحد السيد ودايرين واحد لاجونس ديال الارساليات الدوليه، كانوا كيجيو عندهم الناس اللي باغي يصيفط شي حاجه لبرا. هاد راجلي انا والسيد اللي معاه كيتكلفوا اليوم بهذا الشيء وكيصيفطوا الناس اللي كيعرفوا، كانوا خدامين معاهم الكاميوات. المهم هذه هي الخدمه اللي كان خدام، يعني راه كان خدام مزيان بزاف. صافي قلت لكم كان كيجي حتى النهار اللي غادي يجي وغندوي معاه. قلت له شوف، قلت له انا هادشي ما مسلكنيش وما كرهتش الصراحه نمشي معاك للمدينه. ويقول لي شوفي انا عارف، ولكن دابا انا راني مازال مواجد. قلت له كيفاش؟ قال لي حتى نشري الدار ويكون خير. قلت له الدار فين هي؟ قال لي انا راني داير مع واحد صاحبي غادي نشري انا وياه واحد الارض. قلت له شكون واش السيد اللي خدام معاك؟ قال لي غنشري انا وياه واحد الارض وغادي نبنيوها، هو غادي ياخذ 2 ديال الطبقات وانا غناخذ 2 ديال الطبقات. قلت ليه صافي فيها خير. وتما غادي نسكت وغادي نصبر حتى النهار اللي كنلقى راسي حامله. ايوا تما ناضوا ليا كاملين، واش نتيا كيصحاب ليك وجايه حامله لينا من الشهر الثالث وانتي باغا تشدي لينا خونا، واش كيصحاب لك خونا غتشدي بالولاد؟ حنا اللي كنقولوا ليه اش دير ولا قلنا ليه طلقها يطلقك. انا غير كنشوف داك المنظر وساكته، ما قالوا لي مبروك، ما قالوا لي الله يكمل بخير، ما قالوا لي حتى شي كلمه. ديما كلام العيب بفمهم، ما تيقولوا حتى شي كلمه مقاده. صافي وبديت كنتوحم، وتا انا بغيت نحس براسي زعما مرت الراجل. وفاش كنقول ليه عافاك تشهيت الكبده يجيب لي كيلو يطيبوه كاملين. وشحال شات ليا منه انا ندغه طرف واحد اللي كيشات ليا ولا كليتو. واحد المره قلت له عافاك تشهيت غير القنيه. قال لي القنيه انا غادي نجيبها لك معايا، حيت تما حنايا في الدوار ما عندناش القنيه، عندنا الدجاج البهايم كلشي، غير هو القنيه قليله بزاف. قال لي انا غنوصي واحد السيد وغيجيبها ليا بلديه. وكان جاب ليا وحده، تخيلوا معايا انا كنت مشهيها بالزبيب، ناضوا هما سدوا عليها في الكوكوط وداروا عليها المرقه. تخيلوا، وما حملتها ما قبلتها. هذيك الشهوه ديالي انا حيدوها ليا. عاوتاني قلت ليه بغيت الفريز وجاب ليا الفريز، ساطو فيه كاملين. يعني انا كنتوحم وهما كياكلوا، انا نتشهى وهما كيتوحموا معايا. واش هادو دابا ما يخرجوش لك العقل؟ المهم بقيت حامله وكنعض في الصبار. تماره ما كيديروش هما داكشي الثقيل ديال مثلا يهزوا معاك يعاونوك، لا. تقدر مثلا وحده فيهم تنوض مره في الزمان تنوض طيب شي مرقه حالته وتحطها ليك، وما خاصني ندوي ما خاصني نتكلم. صافي حتى كنت ولدت. فاش ولدت ذبحوا لحولي وكنتسنى يجيبوا لي غير شي شنيتيفه ناكلها وانا ميته بالجوع. وما يقولوا لي لا تسناي حتى يجي عمي مبارك وخالي بوشتا. واش انا اللي والده ولا عمك مبارك وعمك بوشتا؟ هادشي راه ما تيدخلش للعقل. وسكت وصبرت حتى جات امي مسكينه عاد جابت لي داكشي اللي قسم الله. تما عاد كنت كليت الحمد لله وبقيت صابره. جا الراجل السميه اللي بغيت نسمي انا ما خلاونيش نسمي، قالوا لي علاش تسمي؟ مالك انتي شكون؟ مالك انتيا؟ واش انتيا بالسلامه والعافيه باه؟ انت راك غير مو، انا غير مو، راه انا اللي ولدتو. ايوا بقيت تما حتى النهار اللي غنلقى راسي حامله للمره الثانيه. وصبرت عندي ما ندير. فاش ولدت الولده الثانيه غادي يتقلبوا عليا كاملين، ولاو مخلين فيا كل شيء. تخيلوا معايا دري عندي باقي صغير ديك الساعه عنده 2 عام وانا ولدت الاخر. تخيلوا معايا حتى جاوني ولاد الغيال وما كيبغاوش يعاونوني، ما كيبغاوش يهزوا معايا الدراري. كان عيا واقفه في الكوزينه، ما كاينش شي واحد اللي كيقدرك ولا اللي كيقول لك شي كلمه زوينه ولا والو. انا بغيت غير يهزوا لي غير ولدي من الارض. مثلا انا كنكون كنطيب
كنخاف يجي ليا البوطه، نخاف يجي ليا شي حاجه، يعني داكشي صعيب بزاف. وكيبقاو الدري الصغير، اما الاخر انا كنديرو في ظهري، تخيلوا باقي الحيمه وكنديرو في ظهري. الدري كيبقى يخرج ليا برا الشمس، كنخاف عليه لا يركلو شي حمار. المهم خايفه عليه بزاف، وهما ما كيعتقونيش. حتى غادي تجي عندي امي غتقول لي شوفي بنيتي، بدا تجيبي ليا ولدك حتى دارنا غير حدايا، بدا تجيبي ليا ولدك انا غنشدو ليك حتى العشيه واجي ديه، ومن هنيت يتوانس هنايا. حيت كان واحد خويا مجوج وعنده وليدات صغار كيلعب معاهم، وهداك الشيء اللي كان. وليت كنوض وكنمشي كنديه لدارنا، وما بغاوش، داروا فيها اليدين ورجلين وعلاش وكيفاش، ولي ولد شي واحد يشدو، ولدنا حنايا ما تديش. قلت لهم واخا ما ديش، ولكن ولدي شدوه ليا، ماشي انا شقه وتماره مني برا مني لداخل، مني الطياب مني الجفاف مني السياق، وانتم تا ولدي ما تشدوهش ليا. حتى واحد المره انا كنت كنجفف وطاح وزلق. غتقولوا لي كتجفي في البلاد؟ راه كان الدروج وكانت الطبقه الفوقانيه وكان الزليج وكان كلشي كما قلت لكم. راه ولادها راه كانوا برا، وزيد عليها انا راجلي كان خدام، يعني الدار مصلوحه، راه ماشي مبنيه بالتراب. كاينه الزريبه برا، ولكن الزريبه ما كتعنيش ان الدار صافي راه خصها تكون بالتراب. ما عليناش، قلت لكم كنت كنسيق وولدي طاح وزلق صافي. تما انا حقدت بزاف، عرفتي راه ما كيعتقوني بتا حاجه. هو داكشي اللي وليت كندير، وليت كنفيق وولدي كنديه لامي كتشدو ليا حتى العشيه. مره كتجيبوا ليا نطلق انا وياه برا، راه ما تدخلش عندي حيت هما عندهم داك خطيبيطي ما تصلاحش صافي. حتى لواحد النهار شيخي مسكين غادي يمرض بزاف، ايوا تما تكب عليا قوم ربي العالمين، وليت مقابله اللوسات ومقابله الشيخ اللي مريض والعكوزه، وعاد عباد الله اللي جايين غاديين. وعاد كندير الحلوى نصايبها اليوم غدا ما تصبحش، ندير المسمن مع الصباح ما تجي فين نضرب ال11. خصني نعجن الخبز ونوجد الغدا، والبرارد راه ما يمكنش ما كيخواوش. خصني ندير سيتيرنا ديال اتاي يلا تقد، راه ما يمكنش. والماء اش غنقول لكم، راه خصني نمشي نسقي من واحد البلاصه، والماء راه ما كيبون بيش، كيضرب ساعه كيسالي ساعه كيسالي. فهمتوا يعني راه صعيب الحال. تقولوا لي كيفاش قلتي لينا الدار مصلوحه وكتمشي تسقي؟ الماء اللي كنشقاو به ماشي هو الماء اللي كنشربو. كاينه واحد السيتيرنا في الدار، هذيك السيتيرنا هي اللي كنشربوا منها، وهذاك الماء اللي كنسقيو واحد الماء شويه مالح، وهذاك الماء هو اللي كنشقاو به. كيقول لك حكا ما حكا باش ما نضيعوش هذاك الماء ديال السيتيرنا، حتى تما واخا هكاك في الدوار ما كانش الماء عند كلشي. هادشي اللي كاين. المهم الشيخ مسكين ما صبرش ومات، الذنب والامانه امانته، وبكينا عليه. جا ولادها من برا وجا ولادها اللي كاينين في المدينه، جا راجلي داروا العشاء وداز كلشي مزيان صافي. تما العكوزه غادي توريني الوجه الثاني ديالها، لا هي لا اللوسات. بعدا الشيخ فاش كان كيكون في الدار ما كانوش كيديروا داكشي بالعلالي غير من التحت للتحت، ولكن دابا تفردوا بيا غير انا بوحدي، يعني عندهم منين يدوزوا ليا. ووليت مثلا الا فقت في الصباح وسخنت الخبز ديال البارح وما عجنتش، مالك تسخني لينا الخبز؟ واش حنا ولينا كلاب؟ واش حنا ولينا قطوط؟ لا، وخاصك تعجني خبز جديد. ولا قلت لهم لا ماشي مشكل ناكلوا القديم، تقولوا لي عجني لينا الجديد وكولي نتيا القديم، حنا القديم ما ناكلوش. والا لحت الخبز مالو تيتلاح، نتيا كتضيعي، نتيا مبدره، المبدرين اخوان الشياطين. وتعيط للراجل وتقول ليه مرتك مبدره وكتبدر لينا كذا كذا كذا. صافي انا طلع لي الدم، ما يمكنش دوزوا عليا العذاب الاليم صافي. حتى النهار اللي الحمد لله تيسرات وراجلي كان بنى هو هذاك السيد صاحبه هذيك البقعه. بالفعل كانوا داروا 2 بارطمات لتحت و2 بارطمات الفوق، وداروا العود كل واحد واشنو جا فيه، يعني بحال داروهم هكا خالفين صافي. تما الراجل دويت معاه قلت ليه شنو درتي؟ قال لي شوفي انا راني يلاه صلحت البرطمه الاولى، الثانيه راني باقي ما صلحتهاش. قلت له شوف ديني الله يجعلني نعس في السيمه والكاياس، انا ما بقيتش قادره نصبر على هذا الشيء، بارك عليا عييت.
قال لي واخا غير صبري شويه، راه لدرجه راه الماكله كانوا كيخبيوها عليا انا وولادي، راه ما يمكنش. حتى كنمشي نجيب ولدي من عند امي عاد كنمشي ناكل، نقول لها عاتقيني واخا غاب كاس ديال اتاي. تخيلوا انا اللي كنطيب وهما سادين على الدجاج وسادين على اللحم، والفريكو عندهم داك الفريكو الكبير وسادين عليه بالساروت. تخيلوا معايا داك الفريكو اللي فيه الساروت انا كاع ما كنلقاه، ديما مغبرينو. الا بغيت ناكل كنلقى غا الخبز ديال البارح ولا البارح وصافي ناكل ونسكت. اما شي ماكله مقاده والو. الديسير عمرني ما شفتو كيحطوه تا كيجيو الناس، انا ما كنشوف لا ديسير لا حتى شي حاجه، ولا كتحطو لبناتها. صافي تيسرت الامور، جا الراجل قال لي نوضي انا غنديك. وناضوا ليه كاملين لا وكيفاش وعلاش شديها وهادي. قال لهم ياك نتوما معاها؟ لا وحنا ولفنا الدراري. قال لهم الدري كيضل عند جداه، الدري الصغير راه باقي صغير، كيفاش ولفتوا الدراري؟ نتوما راكم مع امكم، صافي خلوني انا ندي مرتي، حتى انا راني بغيت الخدمه تكون قريبه ليا للدار، ما يمكنلياش انا نبقى غادي جاي بزاف عليا، وبغيت وليداتي يكبروا حدايا ماشي كنشوفهم مره في السيمانه. صافي تما كانوا سكتوا ضربوا الضم مشينا الحمد لله. دخلت لقيتو شاري واحد شويه ديال الفراش داكشي ملبق. ايوا تما الراجل ولا كيعطيني فلوس المصروف وتفرجات عليا، ما نكذبش عليكم. في الاول كنا شويه مزيرين حتى خاصو يشري الثلاجه جديده والفران وداكشي كامل. في الاول كنت مديبانيه غير بالبوطه الصغيره، حتى بدا كيرقع فيها من هنا ومن هنا ومن هنا الحمد لله. كنت قاديت لوليداتي بيتهم، حتى انايا درت بيت نعاس من مورا 5 شهور وانا كنعس غير على الارض. الثلاجه الحمد لله كنا شريناها من مورا 3 شهور. مهم الحياه ضحكات ليا، وتما بديت كنجمع بشويه من دوك فلوس المصروف، نصرف شويه ونخبي شويه حتى كنت خديت ماكينه الصابون. مهم الامور غاديه ميسره والحمد لله. تما الراجل قال لي شوفي جمعي راسك شويه في المصروف، انا راني غادي نصلح البارطمه الثانيه. قلت ليه مرحبا ما عنديش المشكل. وداك الشيء اللي كان وليت نطيب عديسه في الغداء وندير شويه ديال التشرميله وصافي نحطها. نقصنا شويه من داك اللحم والدجاج والديسير وهذا، ولينا كيلو الليمون يدوز لينا سيمانه. المهم هادشي اللي كنت غادا معاه، هذا هو السيستم اللي كنت غادا به معاه حتى النهار اللي الحمد لله كملنا ديك الدار. كملناها والعكوزه غادا جايه عندنا هي وبناتها، وغير كتشوف داك الشيء وساكته. وتما اللويسات بداو كيتزوجوا وحده مور وحده، وتما انا حيت الفانيد وقررت انني نحمل. وقلت الحمد لله. فاش حملت عاد حسيت براسي حملت وتوحمت وولدت بخير وعلى خير، والسبوع درتو كيف ما بغيت، والحلوى وجدتها كيف ما بغيت، ماشي الحلوى انا موجداها وهما مخبينها ورا المخاد ورا المانطات. صافي مهم تيسرت الامور الحمد لله. بقاو كيتزوجوا اللوسات حتى تزوجوا كاملين مشاو. وتما غادي ينوضوا لي واحد المشاكل اخرين، غادي يبداو يعيطوا للراجل الو حقا ما حقا امنا وبقات بوحده مسكينه واش غدير ومريضه وهادي. ناض الراجل مشى عند امو دوا معاها، قال لها امي اشنو بان ليك نديك تسكني معايا؟ وهي تقول ليه وبهيمه وليدي اش غندير فيهم؟ قال لها بهيمك بيعيهم، بغيتي تمشي تسكني معايا انا ما عنديش المشكل، نوضي نديك. قالت ليه هو بيع البهيم. باعت هذاك الشيء كامل، تخيلوا حق راجلي تما، وباعت هذاك الشيء كامل وما عطاتو حتى درهم وعطاتو لبناتها. ومع ذلك ما دوينا ما تكلمنا، على الله غير تسكت وترضى. صافي هزها وجابها. جاب 4 الشاكوشات ديال الشمال. كنقول صافي السيده مشيت فيها انا غتبدا عليا الحرب، حتى السيده راه كانت خايبه الصراحه، كانت باترونه. ايوا تما ولات اللوسات كل مره جايه عندي وحده وجيبي لي ولادهم كل وحده واش والده. ايوا بقينا حتى دازت تقريبا واحد 3 سنين وحنا صابرين، والحمد لله كان فينا الدار وقاده. تما امو غادي طلعت ليها وقالت لي انا بغيت التقار انا. وتما عرفت انا السيده بغات تستغل لي الدار. قلت لها شوفي، قلت لها انا راه تما غادي ندير البيت ديال الدراري، ما غنبقاش دايره هنايا.
قالت لي كيفاش؟ قلت لها راكي شتيني انا راني ولات وخاصني هاد البيت يلا نقادو لبنيتها. قالت لي على انت بالسلامه، شحال باغا تشدي من بيت؟ مالك انتيا فين كنتي كابره؟ راكي غير بنت العروبيه. قلت لها الحمد لله بنت العروبيه وافتخر. مالها شنو فيها الا كنت بنت العروبيه؟ المهم السيده ما حملتني ما قبلتني. جا الراجل قالت لي مرتك باغا تجري عليا، وانا ما قلت لها والو. انا قلت لها وليدي بغيت غير نخليكم على راحتكم، وانا ولدي كيبغي يدور بالشورت، وانا ولدي كيبغي يخرج بالفوطه من الدوش، انا بغيت غنطلع الفوق وليدي باش تاخذ راحتك. قال لها صافي امي كلامك هو الكبير طلعي. وبدات تما. طلعت السيده وشدت لي البارطما. ايوا بنات عاده بداو جايين غادين عليا يجيو يطلعوا. كنطلع الفوق اش كنلقى؟ الحيوطه مكتوبين، الطلامط موسخين، كلشي مملك كلشي موسخ، الطواليت ما خاوينش فيها حتى الماء. تخيلوا معايا لابوبيل كتبقى توسخ توسخ وتعمر بداك الزبل حتى كيولي الدود خارج منها. وانا الفوق كنت دايره الكوزينه هكا محلوله على ستيجور، ولتحت كانت عندي كوزينه غير عاديه. والفوق المشكله ما كان لا فران لا ثلاجه لا حتى شي حاجه. دونك انا فاش كنطلع غير باش نطلع الماكله ولا كنقول لهم هبطوا، وهما الاغلبيه معكسين. لا خلينا غير هنا حدا منا. يعني السيده صافي شدات لك البارطما. المهم انا شو وليت كندير مني ولاو كيقهروني والناس راه ما كيشقاو وما كيجمعوا ما حتى شي حاجه، وزيد عليها كل صباح كنوض كيلوحوا لي كركور ديال الحوايج صبنيه ونضل النهار كامل وانا في الصابون. وكانت عندي الماكينه، هذيك الماكينه اللي وحده فيها جهه كتصبن وجهه كتنشف، ماشي ماكينه اوتوماتيك. ديك الساعه كنت باقا ما شريت اوتوماتيك. ايوا ونضل النهار كامل وانا نصبن وننشف ونقلب في الحوايج ونبدل في الماء، وحوايج مسخين مسخين مسخين، ونطلع للسطح وننشر. لوسي كانت غير طالعه عند امها، قلت لها انتي عافاك لما طلعي معاك نشر للسطح؟ قالت لي ها نطلع نشير وطلعيه انتيا مالكي محنيه. وضربت فيا وزادت. تخيلوا معايا اللوسات ولاو كيجيو عندي بسبعه كيبركوا بولادهم، وبعد المرات كيجيو حتى رجالهم يتغداو ويتعشاو ويمشيو. تخيلوا معايا دوزوا عليا العذاب الاليم ما يمكنش، واللي طيبتها ما كتبانش. هذاك الشيء اللي كانوا مدوزين عليا في البلاد دوزوا عليا واحد ستاج واحد اخر دابا في هنايا. وفين ما يندو يقولوا لي ايوا العروبي الى تبدل، العروبي الى تمدن بحال هكا كيدويو معايا. وانا كنبقى نشوف فيهم بحال هما راه ماشي عروبيه، بحال انا راه ما عرفت اشنو درت وانا راه ما دايره والو. انا ساكنه مع راجلي، زعما شنو هو الغلط اللي درت؟ ولا فقت في الصباح ودوشت هياي بنادم وما بقيتوش كتحشموا. وهاد الجيل يا ربي السلامه. والسيده يلا حاطه الكارغه البارح ولا حتى هي تدور لك بالبيجامه بالسروال. وعلاش اختي نلبس بيجامه بالسروال؟ انا ملي كنت ساكنه معاكم كان الشيخ كنت كنلبس بيجامه طويله، ودابا راني كنلبس بيجامه بالسروال. علاش شنو بغيتوني نلبس؟ ولاو كيدوزوا عندي العطله ديال 3 شهور كامله والعطل ديال المدرسه. دوزوا عليا العذاب الاليم حتى النهار اللي غادي نمشي للحمام. والعجوزه بالمناسبه راه ما كانتش كتمشي للحمام، قالت لك منعوا عليها الطبيب. مشيت للحمام. ايوا بنيتي غادي نخليها عند الطيابه، ما كندخلهاش معايا للحمام. ديك الساعه كانت باقا صغيره شويه، كنخليها عندها حتى كنقرب نسالي وكتدخلها ليا نعومها وكنخرج. صافي وانا نتلاقى تما مع واحد السيده راه ما يمكنش حلوه، وتما غنتصاحب معاها وعرفاتني انني انا كنعرف نصايب حلوه وداك الشيء. وقالت لي هانتي صايبي لي شي شكيلات، ونعت ليها الدار وتعارفنا وتصاحبنا. صافي دخلت لي الطيابه بنتي شافتها قالت لي تبارك الله الله يصلح البنيه. انا بنتي راه ماشي كانت باقا صغيره بزاف، راه كبيره شويه. ديك الساعه راه تكون عندها شي تقريبا شي عامين هكاك. غير هو واحد المره فيت لي دخلتها، وبنتي انا عندها واحد المشكل في القلب، وفيت لي دخلتها معايا وكانت مسكينه بحال سخفات وبدات كتزرق. فاش ديتها للطبيب قال لي من الافضل بعدي عليها الحمام. داكشي كتدخلها ليا الطيابه دغيا غير نعومها هكا خرقه وصابون ونخرجها، والاغلبيه ما تندخلهاش. العجوزه ما كتبغيش تشد ليا بنتي، كتقول لك انا مريضه. ايوا صافي هذا ما كان. هذيك البنت من بعد غادي نتصاحب انا وياها وولينا كنهضروا.
كتجي عندي والعجوزة أصلا الفوق، يعني ما كتشوف شكون عندي، غير فاش كيجيو بناتها تما فين كتبدا بعض المرات تهبط وبعض المرات كتبقى غير الفوق، وبناتها راه هابطين طالعين طبعا باغيين يشوفوني اش كندير ويشوفوني اش طيبت واش حطيت وشكون جا وشكون ما جاش. كتجي عندي وبديت كنعاود ليها هاد الشيء، قلت لي يا ويلي على المسخوطه، قلت لي وانتي اللي ما عرفتيش ليهم، قلت لها اش غندير، قلت لي شوفي تبعي الخطه اللي غنقول لك وغتربحي. وهذاك الشيء اللي كان تبعتها. ما جات فين توصل واحد العطله ديال المدرسه، عطله البينيه، كانوا جاو اشنو درت، الراجل كيخلي لي المصروف تقريبا راه كيخلي لي بعض المرات حتى 200 درهم في النهار، حتى هو ما راه طاش ما ديال عباد الله. اش كندير انا؟ كنصرف داكشي قليل، مثلا الا كنت انا غندير الدجاجه كندير غير ربيع وكنحطو ليهم تما ياكلوه ولا يخليوه. فاش كيجيو عندي تيقولوا لي هادشي قليل كنقول لهم هادشي اللي خلى لي خوكم، هادشي اللي عطا الله، وسيروا عنده هضروا معاه. فاش كيجي الراجل كنقول ليه ايوا راه طيبت الماكله وما بقاتش، علاش ما بقاتش؟ وراك عارف بنادم كتير واش غندير، والراجل مضروب على كرشو ناري فاش ما كيلقاش الماكله. كنقول ليه صافي حبيبه انا غنوض نطيب لك البيض. الراجل اللي كنت كنهضر معاه بالغوات فين ما نصوني ليه الو جيب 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 جيب، لا قرصتني صحيبتي، وليت نقول ليه الو حبيبه لبس عليك جيب معاك شويه اللوز، بغيت ندير لك واحد السهره. وهذا الشيء راه كنديرو قبل ما يجيو خواتاتو، ماشي بالضروره تيكونوا باش انا ماشي يشك فيا يقول هذه من الحرام كيبان لها هذا الشيء تيكونوا خواتاتي، لا ويجيب اللوز ويجيب هادي وهادي. وفاش كيكون غير انا وياه همو كاين الفوق تبرعات ديك الساعه نطيب الدجاج محمر، اللحم بالبرقوق، كسيكسو في الجمعه كيفاش داير، الحلاوي على الشكل والنواع، اللوز والكركاع نحطو ليه في الفطور، العواصر، الكيكات. راجلي انا راه كيفيق راه كيلقى الكيكه والمسمن طيبين، راه واحد الدلع دايره ليه راه ما نقولش ليكم. ايوا وفاش كيجيو ما كنحط ليه لا لوز لا كركاع لا حلوه لا والو، وعندي هذيك الناموسيه كانت كتحل عندي ديال العود. واش غنقول لكم، كنهزها قبل ما يجي الراجل من الخدمه وانا عارفه بلي خواتاتو جايين داك النهار. الحلوه كندفنها تحت الناموسيه، اللوز الكركاع اي حاجه فيها الضوء كنحيدها كنغبر ليها الاثار، والديسير وكنخبيه تحت الناموسيه. ملي كنبغي نعطيه لولادي كندخلهم البيت نوكلهم ونمسح لهم فمهم ونخرجهم باش ما كيعرفوهمش كلاو صافي. يعني واخا تكون عندي الحاجه كنغبر ليها الاثار. بعض المرات مثلا الراجل كيقول لي انا غادي نجيب لك اليوم مثلا شي حاجه، مثلا يجيب لي اللحم، اش كندير؟ هذاك اللحم كنشدو كنطيبو وكنقليه وكنقسمو على جوج، والميكه الاخرى كنغبر لها الاثار تنطيبها مثلا الغد لين ولا بعد الغد، وكنطيب لهم داكشي قليل هما ما عجبهمش الحال. ومثلا الا كان راجلي ما جايش للعشاء اشنو كندير وهما كاينين في الدار، حتى هما راه ديما تبارك الله كاينين، الا كان ما جايش للعشاء غادي يجي نيشان وينعس والله ما كنطيب لهم العشاء، كنخليهم هكا كنقول لهم ما كاينش بغيتو الشعريه، كيقول لي وا طيبيها طيبيها، عاد نطيب لهم الشعريه. من بعد الراجل غادي نقهروا حيت ديما تنقول لي جيب جيب جيب، راه ما بقاش، خصوصا فاش كيكونوا هما في العطله الكبيره، راه كيولي بعض المرات راه كيوصل 1,500,000 غير مصروف، راه عندهم الولاد بزاف ما يمكنش. تما الراجل غادي تدوي مع اختو لا وهي وكطيب لينا داكشي قليل ما داكشي قليل، وهو يقول لها صافي انا غادي نبدا نصرف، راه كنعطيها فلوس المصروف، قالت ليه لا داكشي قليل وحنا فينا الجوع كذا كذا. اختو بلا حشمه بلا حياه قالتها ليه، امو تما حتى هي كدوي معاه صافي. تما هو يقول لي شوفي انا اللي غنبدا نصرف، قلت ليه مرحبا. ولا كيجيب باكيه القهوه كنشدها كنخويها كامله في الميكا، كنخلي منها شويه كيكه ونحطها في القرعه، اتاي كنعمر اتاي، وداك الشيء كنشدو تنخوي منه تاني وكنخشي تحت الناموسيه. جاب السكر كنخلي قالب ديال السكر مهرس، الشيء الاخر كنغبر ليه الاثار. كيجي كيقول لي فين التقضيه، كنقول ليه مشات سالات كملات كلاوه وانا راني مخبياها. حتى النهار اللي كيمشيو كنجبد ستوك المونه من تحت الناموسيه نجبد ونطيب، والفلوس اللي كيعطيني نضربهم لجيبي حتى درت دهيبات الحمد لله. شريت لك الدبليج ديال عصير الصابون، شريت واحد الرادكو،
شريت واحد الدبليج، حتى النهار اللي اللوسه غتشوف عندي هذاك الدبليج قالت لي ذهب، قلت لها ويلي بلاكيور. عرفتي حسن اللي كان في القيصريه ما نقولش لك، كيجيب واحد البلاكيور تحلفي عليه لا ذهب. قلت لي عرفتي هذاك انوكسيدابل عرفتيه؟ قلت لي عرفتو، واش تديني عنده؟ قلت لها ويلي مرحبا نديك عنده. وانا راني كنشري الذهب وهما تيسحب ليهم بلاكيور وكنغبر ليه الاثار. وراجلي باش ما كيعيقش به الذهب اش كندير؟ مثلا هذيك الرادكم ما كنحطاش صراحه، الرادكم مغبره على الاثار، غير هو الدبليج وشي حاجه هكا خفيفه، شي طوينكات، شي كورميت، شي لعيبه كنلوحها فوق الكوافوز كيلقاها تما. يعني ما غاديش يقول انها ذهب. وحتى الويساتي فاش كيدخلوا ما غاديش يقولوا انها ذهب، غتقولوا لي لا ومالهم هما ما عارفينش الذهب. والطابع نعم هما شافوا الذهب ولا عرفوه ولا داروا، عمرهم ما لبسوا الذهب، حتى الجالوق وما كيلبسوهش. صافي بقينا على هذاك الشيء حتى النهار اللي الراجل طلع ليه الدم، خصوصا المصروف داك الشيء كتير. والمشكله راه كيجيو وكيديو معاهم، وداك الشيء اللي كاين كيديو منه، ومن يبغيو يمشيو تبدا عليهم امه اوليدي وحقا وهادي واختك مسكينه وما عندهاش وولادها وخاصهم يتكساو ينوض يكسيهم. وتبدا عليه تاني الاخرى واختي مسكينه وما عندهاش وهادي وولادها خصهم الكتوبه، يشري ليهم الكتوبه. حتى السيد ولا هز خواتاتو كاملين. تخيلوا معايا حتى النهار اللي غادي يكونوا عندي انا في العطله، وليت هاد السيستم هذا اللي غادا به انا مهم طلع ليهم الدم، ولكن تسناو لي الخطه الجهنميه اللي دايره انا. حتى النهار اللي غادي يجيو اول نهار غيحطوا رجليهم عندي في العطله الكبيره. تخيلوا معايا اشنو درت. مشيت انا طلعت للسطح وواحد اختو هابطه من الدروج، دزت من حداها وانا ندوي معاها في الدروج وانا نويتها اكسبري. قلت لها شوفي صراحه خصكم تبداو تعاونوني، راه بزاف عليا ما بزاف عليا. وهي تقول لي مالنا بغيتينا نشقاو عليك؟ قلت لها ومالي انا بغيتوني نشقى عليكم؟ انا هادشي بزاف عليا وهادشي كتير عليا وتا انا خصكم تعاونوني، وانا مالي انا جبتوني خدامه وانا هادي. اش دارت السيده؟ شدتني من شعري، الدفعه اللي دفعتني انا تكركبت اكسبري في الدروج. قلت غتجي فيا يد بحال ربحه، بديت كنتكركب حتى لتحت. تخيلوا معايا وانا راه كنحس براسي غير عظامي ضاريني بحال مدغدغين عليا. ولكن انا راه ما بيا حتى شي حاجه وانا نطيح لهم تما اي ميمتي ظهري، اي مرودي، اي راسي راسي راسي، وانا غيبت. عيطوا للراجل يخويو عليا في الماء، ما يخليو ما يخويو عليا، وانا راه كنسمع فيهم ودايره راسي مغيبه. ايوا قال لهم مالها؟ قالت ليه مرتك وجرات عليا وقالت لي ما كتعاونينيش. قال لها ما قالت لك حتى شي عيب. قالت لي لا انا كنعاونها. حتى بديت كنفيق ميمتي ظهري، اجيو عندي يا وليداتي اجيو، كان كيسحب لي عمرني ما غادي نشوفكم. عييت وانا نشد الركنه. قلت لهم انا خاصني نمشي للطبيب. فاش مشيت للطبيب وانا ندور مع ديك الفرمليه قلت لها شوفي غتخرجي عند الراجل وقولي لي راه العظم مدغدغ وخاصها تشد الراحه وتبرك الارض. قلت لها ولا عندك شي جبيره ديريها ليا. قالت لي راه ماشي هادشي عندك ديال الهرس. قلت لها ديري ليا غير الباندا. دارت ليا الباندا، خرجت عند الراجل قالت لي راه عندها العظم بحال مدغدغ شويه، راه خاصها تبرك، والعظومه والضلوع ديالها حتى هما ضارينها يعني بحال محكوكين. ايوا صافي الراجل غا ما هزها سخونه وبارده وحطها ليهم. مشيت وانا نسرح لهم تما في السداري ووليت نامر فخيته اري عافاك كاس ديال الماء، اي ظهري عافاك لما جيبي لي الدواء من بيت النعاس، اي ميمتي راسي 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 اي راسي. وهذيك العجوزه اللي دفعتني من الدروج اسحب لكم مشات بركات ليا تما. المهم انا مني وليت دايره اليوم بحال هكا ما بقيت لا كنطيب لا حتى شي حاجه، ما عجبهمش الحال. وانا نوض وانا نصوني لامي قلت لها شوفي جي وجيبي خواتاتي واجي. جاو بركو تما وحلفت عليهم قلت لهم ممنوع تنوضوا. واللويسات ما عجبهمش الحال، خصوصا فاش شافوني انا مريضه ما بغاوش. اشنو بغاو هما غير انا نشقى عليهم شويه غادي ينوضوا كاملين وغيطلعوا الفوق.
وخلاوني انا زعما هي خليناها لك انت وامك وخواتاتك. ايوا امي خواتاتي ناضو كيطيبوا لي وانا كنقرص في امي كنقول لها نوضي سيري تحت الناموسيه جبدي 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 ما نطيبوا. وهما كي قلت لكم ما عندهم لابوط على ثلاجه نوضوا معاه الصداع. شري لينا الثلاجه لمنا امنا باركه الفوق، شري لينا الفران، شري لينا هادي. الراجل غادي يشري ليهم الفران، الثلاجه ما شراهاش، قال لهم الثلاجه راه هي لتحت. ولا كيتقدى جوج قفات، تخيلوا قفه كيجيبها ليا انا وقفه كيطلع عليهم الفوق، تما غادي يطلع ليه الدم، خصوصا ان القفه كيجيبها اليوم غدا كتسالي كتعيط ليه اختو الو جيب معاك هادي وجيب معاك هادي. انا ما كنعيطش ليه وهما كيعيطوا ليه. تخيلوا انا كيجيب ليا حتى كياكل ويشرب عندي والغدا والعشاء عندي، سي نورمال انه غادي يجيب ليا. ايوا وهما كل مره معيطه ليه الو جيب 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 جيب. وملي كيجي كيطلع كيلقى الحيوطه كاملين مملقين، طلامط كاملين مسخين، لدرجه انا واحد المره كنت الفوق قبل ما نطيح زعما من الدروج، كنت الفوق وجايه اللوسه باغا تهز ولدها ويدها كانت عامره بالمرقه كانوا كيتغداو. ايوا جات باغا تهزو وقبل ما تهزو اش دايرت مسحات يدها في المخده اللي حداها. قلت لها ويلي صاحبتي غير مسحي يديك ولا غسليها عاد شدي ولدك علاش تمسحها ليا في المخده. يتنقز العكوزه وعلى مالها تهزو ويدها مسخه. قلت لها لا تغسلها. قالت لي دار خوها هادي دير فيها اللي بغات. وهي تقول لي هادي دار خويا ندير اللي بغيت واللي ما عجبو حال يطرطق يالله. وخليتها بحال هكا. يعني السيده راه ملقين كتار من القياس كيديروا شي حوايج شي تصرفات راه ما يمكنش. المهم الراجل فاش داروا ليه ديك القضيه ديال جوج قفات صافي طلع ليه الدم وما عجبوش الحال. وواحد النهار هو يبدا يشكي عليا انا حبيبه ديالي عييت وهذا وبدا يشكي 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 وانا بزاف عليا وانا هادي وانا هادي. المهم انا دارنا ضربوا سيمانه ومشاو، بالحق انا اللي عيطت لهم. مني مشاو دارنا اشنو داروا؟ ما بقاوش هما باغيين يهبطوا لتحت ولاو باغيين يبقاو غير الفوق. استحلاو هذيك التقضيه تجيهم على كانتهم يجيب ليهم ما يخلي ما يجيب. مني قال لهم لا علاش التقضيه ما كتديش ايوا واللحم كيخسر والثلاجه ما كايناش. قال لهم ها الثلاجه لتحت هبطوا ليها اللحم ديروه فيها الخضره لتحت وزيدوا دابا هبطوا لتحت علاش نتوما باركين الفوق؟ لا منا مريضه منا مريضه. قال لهم انا نهزها ونهبطها لتحت. المهم هما ما عجبهمش الحال مره. تخيلوا معايا صافي بقينا على داك الحال. الراجل بحال تسيزه تخيلوا معايا. وشويه وهي تجي ليه امو قالت لي شوف غادي نجيك من الاخر هاد الدار غتكتبها ليا. قال لها علاش غنكتبها لك؟ قالت لي غتكتبها ليا وانا وشوف دابا كيفاش كتعاملني مرتك ومرتك كتحرشك على خواتاتك وبغات تفرتك لينا الشمال. قال لها شوفي هذيك بنت الناس عمرها ما قالت لي شي حاجه، ولكن نتوما النهار اللي طاحت في الدروج طلعوا تخليوها راه حشومه. هادشي راه ما كيديروش بنات الناس. وهي اللي با قابلاتو تمات وانتيا ملي جيتي وهي حاضياك كتطلع عندك تطلع لك الماكله تنزلها لك. يعني راه كانت مهليه فيك وبزاف. وهي الاخرى جات غير دوات معاها جوج كلمات دفعاتها في الدروج ومع ذلك ما دوات ما تكلمات وقالت لي ما نديش على اختك ما عندها عقل. بقينا على داك الحال والراجل ما بقاش عاجبو الحال، يعني تضرب في جيبو. وتما مو مني زيراتو بالدار تما غيدوي معايا وغيجبد معايا الموضوع. قال لي شوفي راه امي قالت لي كتب لي الدار. قلت لي شوف الا كتبتي لامك الدار خواتاتك راه غيسكنوا فيها راه ما غيبقاوش يمشيو. صافي تما وانا نقول لي شوف حبيبه. وبديت كندير لي داك الشيء ديال الحليات وحتيت المخده وداك الشيء هاي وليت نلبس ونتقاد ونجي ونتخشى حداه وانا حبيبه ديالي وهنايا وما كرهتش نسافروا وتوحشتك ولكن دابا الا بغينا نسافروا شنو غادي نديروا وهادي من هنا وهادي من لهيه. كيقول لي نمشي وكنقول له خواتاتك وماماك شنو غنديروا فيهم؟ تقول لي دبروا راسهم انا باغي نعيش معك الحياه وانا شو كندير ليكم نلبس ليه داكشي ديال الليالي راكم عارفين ونوجد ليه راسي كيجي كيلقاني كيف الورده وهما كيطلع عندهم ينقروا عليه وانا لتحت كنهضر معاه بالحب والغرام وحتيت المخده يا البنات يتكى على المخده ونبدا نحك ليه في راسو ونهضر معاه وانا حبيبه ديالي وانا كبيده ديالي وانا هادي وما كرهتش نديرو هادي وما كرهتش هادي وهادي وهادي.
ولا كيجي السيد كيلقاني دايره ليه العشاء الرومانسي والشموع الحمراء والورود في الارض وهذا، وكيطلع عندهم هما يبقاو عليه لا وكتب لمنا الدار امنا مسكينه وهي ولداتك ورباتك ودارت ليك وفعلت ليك وتركت ليك. حتى النهار اللي بغينا حنا نسافروا صافي، وكنا غنمشيو لواحد المدينه زوينه انا ووليداتي وبنيتي. قال لهم راه حنا غنسافروا. لا وكيفاش ودينا معاك وهادي، ويقول لهم نتوما راه عندكم رجالكم، واش بغيتوني انا نديكم وانتوما عندكم رجالكم؟ ياك نتوما باركين هنايا؟ لا وانت كتجري علينا وكيفاش حنا عندنا رجالنا. ناضت ليه مو قالت ليه صافي سير خرج عليا. قال لها كيفاش نخرج عليك راه داري هادي، ويتنقز ليه اختو دار مي هادي، واللي ما عجبو حال يخبط راسو مع الحيط. قال لها ياك هادشي غير ما كتبت ليك ما والو. صافي تما السيد ويطلع ليه الدم. اشنو دار؟ هبط وقطع عليهم المصروف، ما بقاش كيصرف عليهم الزيت. انا وليداتي وبنيتي وجمعت بوليستي وطلعت عندك قلت لها خالتي بسلامه احنا مسافرين. المهم ياك عندكم البوطه، عندكم الطواليت، عندكم الكوزينه، عندكم كل شيء، السطح هو قريب. المهم داري انا غنسدها. لا وفين غادا؟ قلت لهم انا غادا مسافره مع راجلي. ما عجبهمش الحال. مشينا سافرنا عيطين ليه لا ومرتك سدت علينا الباب وحنا الثلاجه ودايرين فيها اللحم. قال لهم سيروا شريو اللحم، شريوه جدير وطيبوه. لا لا وانت ما خليتيش لينا المصروف. قال لهم عيطوا على رجالكم يصرفوا عليكم. حتى انا الراجل وليت كندوي معاه داكشي ديال حسيت المخده ونزنن عليه في ودنيه وانا حبيبه ديالي ولا طرات لك شي حاجه اش غندير. وخواتاتك وعندهم رجالهم وما كيتقداو ما والو وما كيشقاوش وهادي، وانت بارك كتصرف عليهم وعمرك ما غتربي الريش وعمرك ما غدير. وانا حبيبه ديالي بغيت لك الفيلا، وانا حبيبه ديالي بغيت لك الطوموبيل، وانا بغيت لك هادي. المهم مشينا دوزنا واحد السفيره من كلش ليكم. الدراري كنشربهم السيرو كينعسوا غادي يجيو ليا في لي كومونتير يبداو عليا لا ما تشربيهمش السيرو، ونكذب عليكم داكشي اللي درتو رانا كنقولو. كينعسو ونوض نلبس ونتقاد ونشطح للراجل ونضحك معاه. عرفتوا شنو راه دايره ليه كيف لما القليل. ما يمكنش مني يحط راسو في المخده نبدا نلعب ليه في شعره ونهضر معاه وانا حبيبه ديالي وبغيت نكون معاك غير انا وياك في الدار وانا ما بقيتش مرتاحه وانا حقه وانا حقه هادي وانا من هنا وانا من ليه. المهم السيد كليت ليه دماغه ما نقولش ليكم. كنبيتو في العسل وكنصبحو في الشكلاط. المهم داكشي لعل كترضى. صافي حتى النهار اللي رجعنا السيد جبتو غير بزز كاع مسخه. ايوا جينا دخلنا للدار. السيد تما ما بقاش كيصرف عليهم مره كاع بمره حتى شي قفه ما بقى كيجيبها، ولاو كيهبطوا عندي انا مضاربين معايا. لا وانت اللي حرشتيه وانت اللي قلتي ليه. قلت لهم انا ما قلت ليه والو منكم ليه. ولاو كيجيو كيهزوا من التحت من الدار يهزوا التقديه ويطلعوها ويطيبوا الفوق. المهم هما مابقاوش حامليني حتى انا كندير لهم داكشي ديال التمكريب. فاش ولاو كيهزوا ليا من التقديه اللي لتحت انا ما كنطيبش. كيجي الراجل كيقول لي ما طيبتيش، كنقول له ما كاينش. علاش؟ راه هزوا التقديه وطلعوها. وعلاش هزوها؟ قلت ليه وشنو واش انا نجري عليهم باش يقولوا لي مرت خونا جرات علينا من الدار؟ ما يمكنش. طلع ليهم قال لهم علاش تهزوا التقديه من التحت؟ انا قلت لكم اللي بغى شي حاجه يمشي يتقداها. صافي وهي تقول لي اختو بزاف عليك ولا لي حيك وانت اللي خصك تصرف على امك هادي. قال لهم نصرف على امي ماشي عليكم نتوما كاملين برجالكم بولادكم، راه ما يمكنش. ناضت اختو تقلقات مشات بحالها تبعاتها الاخرى. المهم تمشاو كاملين. امو تفقعات قالت ليه لا وما تجريش ليا على بناتي وهادي وانا باركه في داري. قال لها هادي ماشي دارك هادي داري. قالت لي ياك؟ قال لها ناضت جمعت الوقفه السيده ومشات بحالها. مشات وبركات عند بناتها. تخيلوا معايا ما ضرباتش عندهم شهرين مقاده حتى رجعات كتطلب وكتزاوق العرب بنيتي وانا ما عرفتش بنيتي وانا هادي. تما الراجل غيسولني حتى وليت انا الحتيت وانا الشوار. قال لي اش بان ليك؟ قلت له عندي شرط واحد. قال لي شنو؟ قلت له الدار الفوق. قال لي شنو مالها؟ قلت له غتكريها. قال لي مرحبا. قلت له من هنيت نعاونوا بها راسنا ومن هنيت هذوك الفلوس شري بهم شي دويره واحده اخرى نتيسعوا فيها. قال لي مرحبا.
امو بركات معانا حيت هما ما كانوش كيعاملوها مزيان، ولا الله اعلم هادوك رجالت بناتها كينقصوا منها. شكون عارف، هي راه ما كتقولش الحقيقه، قالت لك حقا ما حقا انا ولفتكم ولفت الدراري بحال الدراريه كانت باركه معاهم ماشي كانت باركه الفوق. صافي الراجل ناض كرا الدار، ايوا وفاش كراها ناضت لي وكيفاش وهادي، وانا كنت باغا نبرك غا يومين هنا تنرتاح ونطلع لداري. قالها شوف امي هذيك داري ماشي دارك، وانا كريت حيت باغي نتعاون بها، حيت انا تقهرت والزمان صعيب وكل شيء غالي. صافي تما هو يقول لها شوف امي بغيتي تباركي تاكلي وتشربي مرحبا، ما بغيتيش انا راه ما عندي ما ندير لك، هادشي اللي كاين حاليا والدار انا غنكريها. داكشي اللي كنا عاودناها في الصباغه، حيدنا داك الطلامط وداك الشيء بدلناهم، مهم ولينا كنكريوها لهادوك اللي كيبغيو يكريوها داك الكراء ديال النهار ماشي الشهر. ومني كيمشيو كنطلع انا كنقادها، والحمد لله الامور تيسرات بزاف. خواتاتو تبرى فمو قال لها شوفي كانوا باغيين يجيو يبركوا نهار يومين مرحبا، اما باش يجيو يبركوا ليا انا هنايا بالشهوره والظهوره ما يمكنش ليا، سمحي لي انا ما نقبلهاش. صافي وبقات كدوي معاه لا خواتاتك ما عندهمش، قال لها انا ما عنديش وتا انا شكون عقل عليا. صافي تما ولينا عايشين بخير وعلى خير الحمد لله. العجوزه كانت عايشه معنا وباقا عايشه معنا اليوم من الان كما قلت لكم. انا هي ما ضرانيش يعني واخا هكاك يعني كنعطيها ماكلتها نعطيها داك الشيء وصافي. ولكن المشكل اللي كان عندي انا هو في اللوسات، كيجيو يبركوا لي انا 3 شهور 4 شهور يبركوا لي تما، واش انا مساليه قبي ما نخرج ما نسافر ما ندور ما مشيت لعند امي ما مشيتش عندها ما كنمشي حتى شي بلاصه. صافي دابا حنا راه عايشين بخير وعلى خير الحمد لله. تهنيت من هذوك اللويسات اللي دايرين كي العجوزات. العجوزه راه باركه شاده وقرها وشاده قنت، النهار اللي غادي تنوض ليا نوض ليها. ايوا صحيبتي باقا صحيبتي اليومين الان، غير هو ما بقاتش كتجي عندي للدار وليت كنتلاقى انا وياه في الحمام. ايوا هذا ما كان، وشكرا لكم والسلام عليكم. وكما سمعتوا كانت هذه القصه ديال اليوم. شكرا لكم كاملين وعلى التفاعل ديالكم، نتلاقاو في فيديو جديد، مع السلامه.